السلام عليكم. اليوم راح نسوي حلا بزبدة فول السوداني. راح يكون معانا عدد فول السوداني كاملة. عندنا 30 جرام زبدة، عندنا ربع كوب كريمة الخفق، عندنا على حسب الرغبة سكر، عندنا مبشور جوز الهند، عندنا هذا الحب السوداني. أول شي راح أخلي العلبة كاملة الفول السوداني هنا، بعدين راح أخلي عليها الزبدة والكريمة خفق ربع كوب والسكر على حسب الرغبة. بعد ما خلينا العلبة كاملة الزبدة فول السوداني، راح نخلي الزبدة نخليها 30 جرام. بعدين راح نخلي ربع كوب كريمة، راح أخلط المكونات كلها مع بعض. راح أضيف نص شي السكر على حسب رقم ما تبي. راح أسوي 4 ملاعق كبار، نسوي ملعقتين، هاي الثالثة وهاي الرابعة. الحين راح أخلطهم كلهم مع بعض. هيكم شوف الحين كيف صارت. من هنا عندي راح أكورها صغار دواير، وأخلي داخلها حبة وحدة فول السوداني. بعدين راح أخليها هنا ببشور جوز الهند وأخليها الثلاجة. راح أكورها أول شي، شوفوا كيف. بعد ما كورناهم خليناهم في النار دي كذا، بعدين راح نخليهم في الثلاجة. راح يربط الطعام خرافي، ما شاء الله طعمه وايد حلو. أسوي كمية كاملة وياكم. بعد ما خلينا الفول السوداني راح أكورها من ملعقتين، أكورها وأخليها هناك، بعدين أخليها هنا، بعدين أخليها في الثلاجة. راح نخليها في الثلاجة شوفوا كيف. بعدين راح نخليها بالميكروويف، راح نزينها بعد فيه. هذا ما شاء الله. الحين راح نخلي الكاكاو، بعدين راح نخليها في الثلاجة. الحين راح أدخلها الثلاجة من ساعة نص ساعة. هاي بعد نهاية ما طلعناها من الثلاجة ما شاء الله. شوفوا كيف. راح والله الطعم ما عليها كلام. شربوا علينا وعليكم العافية.